واحد القضية خايبونه، دابا كاين بعض الشباب كنجبرهم في احياء شعبيه، كتجبرهم مثلا كيبدا يأذيو الناس الحومه وكيتاثروا بالحباسات. ما ولا دخلتي ديك مثلا ديك ال quartier ديال الحومه، شنو الهضرة على ما كدور غير الحباسات، السيوف، شفاري فلان وانا فلان تلاقيتو غنضربو. يعني الشباب بهذا الوقت ما كاينش اخاي منى اللي الشباب اللي غيفكر في المستقبل ديالو، ولا غيفكر انه خصو يخدم ويخدم على راسو ويتبع الطريق ويصلي الصلاة ديالو مع وطا. لا، ملي كتدخل للحومه اغلبية كتدخل الاحياء الشعبية كتبقى غير المواضيع هذوك. هذاك السبب ديالها هما الباستيات، السبب ديالها الباستيات والزايغه د العيال، فهمتي؟ كيبقاو يزيغوا بعضيتو، هو عارف بان اخر دغيا كيشعلالو كيزيان له ديك الشيء هاني، ها ملي كيطيح فيها كتبان له جبال، ملي كيبغي يخرج منها ما غيخرجش منها. اكثرية دابا الدوامة، حنا كنقولوا اكثرية دابا ديك الدوامة غيبقى اكثرية. ديك العين ملي كيدخل للعرس كيدخل ولد الناس، اما بنت الناس، بابا ولد الناس، خواتو كذلك. اذا عمل شي وشمه في هذاك عرف بان غيخرج للحبس، غيخرج من الحبس. يعني دابا انت دابا الدراري اللي كيدخلوا للحبس كيبقاو يشوفوا راسهم. هذا هو الاساس اللي كيخرج العيال صغار من الزنق. لا، كيبقاو يتباهوا في ديك، فهمتي؟ الانسان كبير.